الإفريقي لرادس، ورجعنا مع عم نور الدين العبيدي والد عمر للستاد. عم نور الدين، باش تاخذ virage اليوم؟ هاي باش ندخل virage. علاش؟ ولدي ولد ال club عمر وانا ولد ال club، فهمتني، ونحبوا ال club الناس الكل، فهمتني. الاكحل اللي لابسه عم نور الدين تابع الحركة الاحتجاجية اللي عملها جمهور الافريقي. تابع الحركة الاحتجاجية ونحب ناخذ في حق عمر، فهمتني، في تونس. انا عارف باش ناخذوا انا باش ياخذوا هو في الاخر حقه، فهمتني، لكن نحب ياخذوا في بلاده هو. من باب الستاد لل virage، أعوان الأمن كانوا في استقبال عم نور الدين ورحبوا به في رادس. عم نور الدين يلنصي هو غنية عمر. هذا ال virage اللي كان يحبه عمر، وهذه جمعيته تغني باسمه. جمهور ال club من اول ما توفى عمر، من نهار توفى عمر من الدقيقة الاولى، فهمتي، مع عائلة عمر. ماهوش غريب على الجمهور نتاع ال club، جمهور ال club عندي انا عمر الثاني، عندي 3 ملايين عمر، انا ما عنديش عمر، عمر توفى عليه رحمه الله، عندي 3 ملايين عمر، 3 ملايين محب نتاع النادي الافريقي، 3 ملايين هذوك مولاد. جمهور الافريقي جمهور كبير، والنادي الافريقي نادي كبير، ولازم يرجع كما يحبوا عمر وكما كان يحلم يراه.